Welcome to Malaysia. يتلا وش تاودا، يتلا وش تاودا. شوف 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 شوف، دي ماليزيا. شو راه جايبها ويسحب فيها. شوف ام والدين، يا ربي شفيهم، يا ربي يا ربي ذاك الطفل شفيه، يا ربي يا ربي. اصدقائي الطيبون، السلام عليكم الاحباب الزينين. كالعادة كالعوايد كما شوقناكم بسنغافوره يا احبابي، اليوم قلنا نديروا دوره عند الملاويين. خلينا ننساو الشنويين وخلينا ننساو الكرموس الهندي. يلا دورات هنا في ماليزيا، نشوفوا الحياة اليومية نتاعهم هنايا، شا كاين وشا ما كاش. يا تلا واش تاودا. لا اله الا الله محمد رسول الله، اللهم بارك. شو ماليزيا، تشوف الايات القرانية كيما هكا، الله يبارك، القلب ينشرح، لا حول ولا قوة الا بالله. ماليزيا، شوفوا نقول لكم، انا كي نجي لماليزيا والله غير نلقى روحي 100% بال bien، الحمد لله يا ربي. تحس روحك باللي راك في بلاد مسلمه. هي في بعض، ماشي كامل الماليزيين هنا مسلمين، وانما بلايص كيما نقولوا حنايا، تروح لبلايص اللي فيهم تلقى الاسلام، الله يبارك. حاجة واحدة اخرى، كاين بلايص فيهم الهنود، فيهم الشناوه، وفيهم وفيهم، يا خويا يا خويا. المهم قال لك وين نروحوا؟ رحنا اليوم لواحد البلاصه، مدينة شوية قريبه، يسموها جوهور بهارو. جوهور بهارو هذه جاية في الحدود مع سنغافوره، ويعيطوا لها JB. Donc جوهور بهارو يعيطوا لها JB، وكوالالمبور يعيطوا لها KL. Donc هما يختصروا هنايا. هذا هو هنايا، نهار كامل نعمر في ذاك الجيب، عمر جيبي، عمرته مليح مليح في سنغافوره. قال لك خدم ودير في الجيب، خدم ودير في الجيب. رانا اليوم جينا ل JB، بغينا نجبدو دوك الصوالده، ساعة ما كان والو. لا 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 لا، لا. نروحوا سيدي نروحوا. هيا تهلاو لي اصدقائي. انا تعجبني غير البنانه، ناكل عندهم بنانه. Thank you, thank you bro, thank you so much. يبقى على خير، كاش نهار نعاودو نرجعوا لكم.